شيء مدام الباجي c'est vrai معناتها في les matchs الكل presque تعدوا بينالتيات. C'est vrai الحارس اللي قاعد يعمل يعدي presque يجيبو في الاطراف، mais ما نساوش زاد اللي عنده مشكل كبير، زاد اللي عنده موسم ممتاز، حارس ممتاز هو اللي وصل الاولمبي الباجي لضربة الجزاء. بالنسبة لنا احنا زاد كيف كيف موجودين حراس دمشي، حمزة مميش، وسيم القروي، عندهم qualité كبار ونوعية المقابلات هذوما يحبوهم برشا les gardiens. ماك تعرف زاد فما مقابلات تبان صعيبة من برا وهي في ال sur terrain تلقاها سهلة وكل شيء. ان شاء الله قدرة ربي وغدوة معناتها الحراس نتاعنا يكونوا عندهم كلمتهم ويعديوا مقابلة كبيرة، وعلاش لا هما يكونوا معناتها اللي عاملين مجموعة كبير باش نتحصلوا على الكاس هذايا. ان شاء الله قدرة ربي نكونوا حاضرين ومركزين من النواحي الكل. كما قلت لك معناتها غدوة عندنا فرصة باش نتوجوا باللقب. مقابلة الأهلي قعدتوا تحكيوا على l'échec على l'échec مقبل السؤالات كما قال ال coach، ما في الدرجة ما تحزنش برشا ما تفرحش برشا. اليوم تلعبوا على اللقب، حضروا له كما يلزم، المقابلة عندها حقيقة sur terrain. ان شاء الله قدرة ربي نحن كما قلت لكم نكونوا حاضرين كما يلزم، ما نخموش البلانتيات علاش لا معناتها نخموا في المقابلة نتاعنا. C'est vrai السيناريو لا نجم يحكم في المقابلة، بالنسبة لنا نحن محضرين ان شاء الله للسيناريوهات الكل، وان شاء الله قدرة ربي غدوة الكلمة للحراس نتاعنا ان شاء الله. هاي dernière question. Déjà مسيرك وحياتك تلعب على الكرة تيتروات. C'est vrai ساعات ما وفقكش ربي كل شيء، بالنسبة لنا احنا كلمة قالها مهمة ال coach اللي لازمك تعطي sur terrain وبرا من ال terrain و après tout توفيق من عند ربي. نحن نعملوا اللي علينا. ماتش تطاوين كان مهم بالنسبة لنا احنا من الناحية الذهنية. تعرف زاد الكورة mentalement ماكش حاضر وماكش confiant، 70 80% من امكانياتك باش يضيعوا. الحمد لله جا ماتش تطاوين اللي كان مهم بالنسبة لنا احنا. التنفيذ باهي بعد الماتش، الضحكة رجعت تاع والجو تاع الماركيا وتاع ال victoire رجعت. بالنسبة لنا احنا ال plus important توا ناخذ ماتش تطاوين repère من ناحية النتيجة، وقدرة ربي غدوه مقابله عندنا حقيقة اخرى كيما قلت لك نلعبوا على titre، لازمنا نحضروا له كما يلزم، وبقدرة ربي ان شاء الله الاولاد الكل يكونوا حاضرين غدوه نعملوا اللي علينا، وبقدرة ربي ان شاء الله علاش لا نكونوا متواجدين ان شاء الله. يعني قلت لك انا في الترجي فما pression، في match amical تلقى pression. الحاجة الباهيه اللي في الترجي عندنا مقابلات ورا بعضها، donc ça arrive forme تحضر وتغيب. بالنسبة لي انا ك qualité وك confiance عندنا ثقة فيه وعنده qualité الكبار. الحمد لله ربي مقابله تطاوين اللي برشا عباد ما شافتش ال parade، انا ما عادتش معناتها parade بالحق معناتها parade كبيرة. ان شاء الله قدرة ربي ال parade هذيك تعطي confiance، وكيما قلت لك معناتها المقابلات هذوما هي اللي تصنع الحراس، هي اللي تصنع الشخصية. ان شاء الله قدرة ربي يكون حاضر. زاد في الكورة نحن joueur ما نحبوش برشا الكلام، juste معناتها كلمة من ال coach، كلمة من المدرب الحراس. ان شاء الله قدرة ربي غدوة مقابلة عندها حقيقة أخرى، إن شاء الله قدرة ربي صدقي الدبشي ومنيش وحمزة ووسيم يكونوا حاضرين كما يلزم. إن شاء الله قدرة ربي هما باش يكونوا عاملين مجموعة كبير باش علاش لا معناتها غدوة نفوزوا بأول لقب الموسم هذايا اللي باش نحاولوا نحضروا به بقية مشوار البطولة إن شاء الله. قيس سامح. Dernière question, style.